أهلا وسهلا فيكم من جديد متابعين مطبخ زينة بوصفة جديدة من مطبخي. واليوم أكلتنا هي المحاشي. اخترت لكم اليوم نوع محشي كتير لذيذ وسهل التحضير، او مو سهل كتير بس يعني محشي الباذنجان والكوسة والفليفلة. والحشوة رح تكون حشوة الرز وبمكونات كتير سهلة وبسيطة. يلا لنشوف شو لازمنا. بيلزمنا كيلو رز مع نص كيلو لحمة ومعلقتين مية بندورة او دبس بندورة وملح وبهار مع ملعقة سمنة للحشوة. وهلا رح فرجيكم كيف حنعملها. انا نقعت الرزات او غسلتهم تغسيل ورح اضيف عليهم اللحمة، ملح وبهار وملعقة كبيرة سمنة. رح امزجهم مع بعضهم لحتى تتكون عندي الحشوة. هلا رح احاول امزج اللحمة مع الرز او ادعكها مثل ما بنقول لحتى تكون كلها كتلة وحدة. الحشوة صارت جاهزة، رح خبيها بالبراد لبينما اظبط المحاشي احفرهم. طيب هلا في عنا خطوة صغيرة لازم نعملها قبل ما نبدا بحفر المحاشي، اللي هي تحضير الصوص لانه بده وقت على النار. انا حطيت 4 كاسات مي مع كاسة تقريبا كاسة شاي عصير ليمون، كاسة شاي دبس الرمان، رح احط كمان معلقتين دبس بندورة، طبعا معلقتين وانا عم بستعمل معلقه صغيره، وبدي استعمل معلقه كبيره ثوم مهروس، واخر شيء بدي احط معلقتين كبار نعناع، النعناع المجفف طبعا هيك مقدار معلقتين، وراح احطهم على النار يغلوا لبينما احضر انا محاشي. بتكون الصلصه جاهزه، وهالطريقه انا عملتها قبل بوقت لاني بتسرع عمليه الطبخ بتوفر وقتك. جينا للخطوة اللي كتير مهمة واللي كتير صبايا بستصعبوها، واللي هي حفر المحشي. عندي أنا كوسايات وعندي فليفلة وعندي باذنجان أو باذنجان. رح أحفر الكوسة بالأول، وله طريقة كتير سهلة بخليكي بس أنا غسلتها وشلت الزوائد منها، ورح أعلمك طريقة كتير سهلة إنه ما تخليها تنكسر الكوساية، اللي أنا بغطها بملح. احفرها بهاي الطريقة بضمن انه ما رح تنكسر، وانا ما رح احفرهم كتير هدول الكوسايات اللي عندي، السبب انه هن اوريدي صغار. هيك كوسايتي صارت جاهزة. رح كرر العملية لوقت ما يخلصوا كل الكوسايات، بس هون في ملاحظة، انا ما رح اكب قلب الكوسة لانه بدي اعمل منه اكلة تانية، اكلة بزيت كتير طيبة اللي هي متومة، ورح نزل لكم فيديو فيها قريبا. طريقة انه نحفر الباذنجان كمان كتير سهلة وما في داعي تحتفظي باللب، بس في عالم بيحتفظوا فيه وبيعملوا فيه مسقعة، بس انا اليوم ما رح احتفظ فيه. طبعا الباذنجانات هون باوروبا شوي كبار، فهذا اصغر شيء قدرت احصله. هيك بضل بعمل لحتى تنضف اللب، ينضف بشكل صح. وهيك صارت كمان عندي الباذنجانة جاهزة. هلا بدي اعمل اخر خطوة اللي هي الفليفلة. كيف بنضفها؟ كمان بشيلها الجزء هذا العلوي بس ما بكبه لانه بدي سكر فيها الفليفلة لما بدي احشيها. بس الشيء الوحيد اللي بعمله انه بنضف بذور منها وبخبيها. هلا بحشيها وبعدين بحط عليها الغطاء. هيك لتكمل كل الكمية. بشوفكم بالخطوة اللي بعدها. وهلا بنجي على المرحلة الأخيرة واللي هي إنه نحن حنطبق المحشيات بالطنجرة. الصوص اللي نحن عملناه بالأساس بالبداية خليناه يغلي، وهلا صار جاهز لحتى ينطبخ بطريقة سريعة ومو ياخد وقت كتير. أول شي عم بحط الباذنجانات لأنه هن الأكبر، راح أحط هلا طبقهم بطريقة حلوة. بحاول أخليهم على النص أكتر لأنه راح أغطيهم بطبق هلا. راح أحط هدول على الطرف فليفلات
هيك خلصت الكمية. طبقناهم كلهم. أنا لأني بحب الحدادية بالأكل فرح حط هدول العرقين الحادين بيعطوا طعم كتير طيب. هلا رح غطيهم بطباق وسكر عليهم فوقهم مي شوي لأني شايفين الحمض أقل من المحاشي، ورح خليهم تقريبا شغلة ساعة ونص على نار هادية. ما بعلي أبدا عليهم لأنه بعلي أول 10 دقايق لوقت ما تغلي بس الصوص، وبعدين بوطيهم وبخليهم ساعة ونص على نار كتير هادية ليخلصوا. بفرجيكم كيف طريقة تقديمهم. المحشي صار جاهز وأكلتنا صارت جاهزة، ومثل ما انكم شايفين هون كوسة والفلافلة والباذنجان. رح أقطع جزء فرجيكم كيف الحشوة بتجنن. هيك صارت أكلتنا جاهزة. طبعا بيتاكل مع الحمض اللي هو الصوص اللي نحن طبخناه فيها، بنحط عليها. بتاكل معها فلفل خضراء، بتاكل معها نعناع. انتو كيف بتحبوا فيكن تختاروا اكلاتكم المفضله. والف صحه وهنا. واذا حبيتوا الفيديو اعملوا لنا سبسكرايب، اعملوا لايك وشيروها، ونلقاكم بفيديوهات جديده ان شاء الله.